خالتي جميله، الطعيمه تاعنا بالثوم. والثوم وحبة الحلاوة. حبه الحلاوة راهي طابت، الله الله. وجبتي لنا حاجة واحدة اخرى. نعم، جبت لكم شخشوخة القصعة. شخشوخه القصعه. إيه، شخشوخة القصعة على بالك ماشي كاع الناس اللي يديروها، هي أكلة خفيفة وظريفة. واش من جهة يديروها يعني؟ يديروها كثرتها ناس طولقة، ليشانة، فوغالة، برج بن عزوز، ونحييهم كاع هاد الناس، أوماش، ناس ليوا تانيت. الله هادوما. يبارك. mais في بسكرة ولاية قليل اللي يديرها، قليل اللي يديرها، ماهيش معروفة كيما. يلا نبداو بها، نبداو نبداو فيها. شعلينا الفرنو، ديرينا شوية زيت. ندير لك شوية زيت. ايه، روحي دير دير دير. يجي ميدوم. voilà، شوية ميدوم. OK. c'est bon، هاي نبداو بالملح تانيت. donc مانيش نشوف، يعني الثوم والملح. ايه، الثوم الملح، ما نديروش بزاف الملح تانيت، voilà، غير شوية. الفلفل الحار تاعنا تاع بسكره. نقصو، خالتك جميلة تحب دايما النار قليله. على إيه. بيها ماكلتك بنينه كي ربي العسل. يخليك. على خاطر الطيب فيه غرضها. راس الحانوت. يعني c'est un mélange d'épices. voilà، والطوماطيش تاع البطاطا. جيبي تشوفي شوية ما. معليه ندير. ايه، ديري ديري، c'est bon، خلاص راه. donc خالتي جميلة، هذه c'est une sauce. c'est une sauce rouge. c'est une sauce. normal. ni viande ni ni والو، ما viande فيهاش ni والو. اللحم. ما فيها اللحم، ما فيها والو هكذا. خضرة لا لا خضرة لا والو، هكذايا نخلوها ونزيدو نديرو لها الفلفل الحار يا كيما عودتنا كيما خالتي قلتي. جميله. الفلفل الحار، ومع الاخر نديرو الحشيش مقطفه، واللي يحب يزيد له بوفجوخ. بوفجوخ. ايه. اللي هو الحار مرقد. مرقد، هذا ما كان. عنده ريحه هايلة خالتي جميله. ايه، مرقد غير في الملح، ما فيه والو، ما فيه لا ما فيه لا خل لا والو، لا ما لا والو، فيه الملح، ومن الفوق نفرشوا له القارص ونخلوه يطيب، هذا ما كان. اديروه فوق النار؟ لا لا، ما ايه. يطيبش. تخلوه يترقد. اي ترقد. voilà، كي إيه. قلتي حنا يطيب. يطيب، حنا نقولوا هكذا يطيب. voilà. façon de parler. façon de parler. ايه. انا راني حابة زعما تيك نلعبها وندوق هكا شوية. دوقي دوقي. ما نصوتيش. ما تصوتيش، ما تصوتيش. تقدري ça va. ça va. ها. راني برك قدام la caméra راني نقول ça va. لا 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 لا، صح صح، ça va. إيه، ça va ça va ça va، ايه، parce que درتي petite quantité. إيه، ماشي حار بزاف. ماشي حار بزاف. لا لا، صح. ايه. donc هاد المريقه تاعنا خالتي جميلة نخلوها تكتك. تكتك. قلتي تزيدي لها بعد الحار. الحار. وتزيدي لها بوفجوخ، ايه، ولا حشيش مقطفه ولا حشيش الكسرة. مقطفة. إيه. ومن بعد دبشة. هذيك؟ نرموا لها هاي الكسرة، الكسرة هنا شحال من خطره درناها. عاوديها لنا، ما نشبعوهاش. دقيق، ربي يخليك. ما نشبعوهاش. دقيق، ملح وماء، ونعجنوها ونلوحوها مركب كيما اللي درناها زوج زوج. زوج بزوج. ايه، زوج بزوج باش تجي. وعلى بالك même تاع عندنا واحد الكسرة تاني تيقولوا لها تاع المروقي ولا المحكوك ولا تاني، تقدروا نديروها هنايا. ايه، واش تعود شوية خشينه، ماشي تاع ماشي نقول تاع لك واش الشخشوخه. ماشي تاع الشخشوخه. sinon هذه هي، كي يبقى لنا الفتات هكذا، الكسرة تبقى لنا ما نرموهاش، نديرو هذه la petite sauce ونديروها، ومن بعد en dernier اللي يحب يدير لها الزبدة، اللي يحب يدير لها زيت زيتون، انت ما حبيتي تاكليها. وهاوليك le plat تاعنا واجد. واجد، قلت لك حنا la base تاعنا الناس بسكره، la base c'est العجين. العجين. و les sauces diffèrent. كل واحد كيفاش. انا قلت لك الناس بسكره قليل اللي يديرها. Mais كيما نقولوا حنايا صحاب الزاب هما اللي يديروها. OK. voilà. donc كيما عودتنا خالتي جميلة، دقيق وماء وملح وتعجن. voilà. تعجن وتخلي العجينة تريح، من بعد ديرها قريصات. voilà. هكذا. بعد تفتح، كي تريح العجينة تفتح العجينة تاعها هكذا bien bien، دير لها شوية زيت. ايه، ما كثرولهاش، هذه ما تحبش الزيت. تفتح العجينة كيما تاعها. شافوني. Voilà، وتركبها ديرها بزوج زوج. بزوج. زوج زوج. زويجه. إيه، زويجة. تعيط لها خاطي جميله، تعيط لها المركب. Voilà، bien. المركب، و bien sûr طيبها فوق الطاوه. طاوة. ولا فوق ايه، الطاوة، احنا نقولوا الطاوة. باش خرجت لها هكذا ناعمة ولا كسرة، احنا نقولوا لها الكسرة. كسره. إيه. كسره. Donc خالتي جميلة تخلي المرقه تاعها، les épices يدخلوا مع بعضاهم والطوماطيم. وشنا petit feu دائما. Petit feu. À petit feu. نار قليله. وكي كي طيب ولا كي تعقد شويه. شوية كي تعقد. المرقة، ترمي. Voilà. كما راكم تشوفوا. تزيدوا الفلفل حار. نزيدوه دوكا. سيديه، c'est parce que هي عقدت. دير دير، ما تكتريش برك، ما تكتر. قولي لي شحال نزيد. خلاص، زيدي واحد الطويل وخلاص، c'est bon. ايوا هكذا. هكذا. ها هكذا، ونزيدو دوكا شويه. نقدروا دوكا نديروه. اه. إيه. نزيدو نفجوه شويه. لا لا. زيد. ولا ما حار ما حار. ماشي. ماشي حار. ماشي بزاف، ماشي بزاف. واه. إيه، الله الله، زيدو شويه. زيدي. ايه، نزيدو شويه. كي ما حبيتي. ايه، نزيدو شويه. هكذا. ما جانيش حار. ايه، voilà، نخلطو شوية برك. خلطي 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 هكذاك، ها. ونرمو. الكسرة ونغطوها ونخلوها تكتك juste غير شويه. ترفد هذيك. هذيك la sauce هذيك ما كان. ترفدهم. وناكلوها. بالصحة والهنا. هذه هي. خلاص، حنايا نديرو كامل هاد المراحل اللي قالت لنا عليهم خالتي جميله، ونشوفوا كامل اطباقها فوق الطاولة ان شاء الله. يجي رائع في الذوق، وانايا حبيت نحبس في هذا. في شخشوخة القصعة. في شخشوخة القصعة، شفناها يعني مع بعض كيفاش خالتي جميلة بساطة الوصفة. شفنا بساطة الوصفة. سهلة، même على بالك même بالخبز بالاخر تقدروا يديروها. شوفوا شوفوا وجهها d'abord كيفاش راه وذوقها، صدقوني رائع رائع. خالتي جميلة، la barre راهي haute. ربي يخليك، ربي يخليك. يعني درتي لنا اطباق تهبل. ربي يخليك. طعام بالثوم وحبة حلاوة، وهذه غير شوية مريقة مع كسرة كما قلتي. ايه، كسرة. ودرنا طبق يشهي حار بصح يشهي. يسلمك، صحة عليك. يسلمك. يسلمك. يعطيك vraiment vraiment يعطيك الصحة. رجعي لنا. يسلمك. خالتي جميلة. ان شاء الله. رجعي لنا بهذه الأطباق إن هذه. شاء ما الله. تبخليش علينا. ان شاء الله، ان شاء الله. عندنا كل اطباق يوم خفاف. روحي لنا. ان شاء الله، ان شاء الله. إن على شاء ربي. ان شاء الله يا ربي. يعطيكم الصحة اللي كنتوا معنا في هذه الوصفات، ان شاء الله يكونوا عجبوكم كما عجبونا. نبقوكم بسلامه انا وخالتي جميله، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي ديما في ساعة الخير. الخير ان شاء الله. ان شاء الله خالتي جميله.